Let's go. المهم الاخوان، هذه البلاصة اللي عايش فيها انا والمدام ديالي. بس نصور لكم، كاين الشميشه حارة، ما عرفتش الفيديو كيفاش غادي يبان. كاين هاد الوقيته كاين الخضوريه بزاف كما كتشوفوا معايا. كاين هاد، اش غنقول عليه، هاد البلاصة في هاد الماء هنايا في الوقيته ديال الثلج، كهاد الماء كيتلج، كيولي مثلج. الدراري الصغار كيلعبوا، كينزلوا كيلعبوا تما، كيتمشوا في داك الثلج الجامد. بغيت نصور لكم المنطقة اللي أنا عايش فيها، of course مع المدام ديالي. صراحة خرجت نتمشى هاد الوقيته، ماشي ديال نمشي مع الشميشة حارة. Okay. الناس هنايا في شكال، كاين اللي كيخلي الباب ديالو محلول، كاين اللي كيخلي الكراج ديالو محلول. الناس دايرة الثقة في بعضياتهم. الجو سخون. كاين هاد البلاصة هادي في هاد الخضوريه هادي بزاف. الناس عاقلة هنايا، كل واحد داخل دارو وساكت، خاصة هاد الوقيته اللي خرج ما كيخرج حتى واحد الصراحة. انا قلت نضرب دويرة هنايا ونرجع للدار ندوش ونعاود نخرج. هادشي اللي كاين الاخوان. صراحة هاد الناس اللي ساكنين هنا هاد الوقيته ما كيخرجوش، كيخرجوا الوقيته ديال ورا 5 باش كتكون الشمس غربات كيخرجوا. كاين اللي كيجلس على برا، كيخرج la table ديالو كيجلس على برا التيراس ديالو. والناس هنايا في شكال كيعرفوا بعضياتهم، كاين داك الجار ديالك ولا الجارة ديالك كتخرج كتجلس معاه تشرب معاه قهوة في العشية على برا، على برا ديال الدار. الناس هنا في شكال. صراحة العيشة هنا زوينة، ما كتخليك تدوز وقيته زوينة، تكون جالس في الدار ما تفكرش، فهمتي؟ خاصة الا كان حداك شي جار ولا شي جارة مسطية تدخل عندك تدخل عندها، فهمتي؟ بحال عندنا واحد الشارة ديما نهار الجمعة كنديرو كسكسو انا والمدام وكلشي عندنا، هي وراجلها تغداو معانا. بعض المرات كنديو كسكسو نتغداو معاهم، هي ساكنة حدانا لاصقة معانا. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم، واللي عجبو الفيديو يدير like. كاين هاد الدار هادي عجبني ال style ديالها بالحمر. شوفوا معايا ديك البلاصة اللي هي نقربها ليكم. الناس اللي عندهم التراس صراحة كنفضل العيش هنايا على العيش تما في وسط المدينة، تما الصداع ولا تباركي ما تلقى حتى فين تباركي تما. كما قلت لكم الديور هنايا كل دار مختلفة، كاينه اللي كبيرة، كاين اللي متوسطة، كاين اللي صغيرة عاوتاني على قد زعما الناس اللي كيعيشوا فيهم. بحال هادي تبارك الله كبيرة، هادي بقى فيها famille كبيرة. كاينه هادي عاوتاني كبيرة، خاصة الدنيا نقية هنا بزاف، ما تلقاش شي حاجة مليوحة في الأرض نهائيا. نتمنى واحد النهار حتى حنا في المغرب يوصل عندنا بحال ما هكا، خاصة surtout دابا في الأعوام الأخرى بحال الرباط، بحال واحد البلايص في كازا، فهمتي، مراكش خاصة الرباط بزاف ولاو نقيين كثر كاع من هكا تبارك الله. نتمناو يبقاو مستمرين بحال ما هكا. mais الدنيا هنا وتقول واش تلقى شي حاجة مليوحة في الأرض نهائيا. وهي فاش كنت مشات لقيتها كاين دوك الحشرات الصغار كيطيروا في الجو، الا ما حطيتيش مع عينيك كيدخلوا لك لعينيك. نسيت ما هزيتش معايا نضادر. المهم اللي عنده اي سؤال وعلى البلاصة سميتها ولا فين جات ولا اش من ولاية ولا، خلي لي comment وغادي نجاوب على اي واحد. شوفوا معايا هذا، شوفوا معايا هاد البلاصة هادي. ما عرفتش واش لكم في الفيديو مزيان. المهم باش تبان شوية مزيان. كما قلت لكم انا خرجت ندير دويره، خليت المدام في الدار كطيب الغدا وخرجت نضرب دويره نصور لكم شوية هنايا. اسمحوا لي على ما كندويش بزاف، حيت كما قلت لكم هذه اول مرة غادي ندير شي فيديو، فما. ما كاينش ما يتقال بزاف. واللي عجبو الفيديو يخلي like او لا comment، واللي عنده شي سؤال يخليه ليا وانا غادي نجاوب اي واحد ما يتعلق زعما كيفاش جيت لهنايا وكيفاش وصلت لامريكا، شحال ديال الوقت خدت لي الفيزا، واش من فيزا باش جيت. اللي عنده اي سؤال على هذا الموضوع هذا ماشي مشكل، غادي ناخذ الوقت الكافي باش نجاوبو وغادي نجاوبو على اي حاجه، ومرحبا بالجميع. كيعجبوني هاد الديورة اللي كيديروا هاديك ديال ال basketball، ديال ال basket، كيديروها قدام الباب، كيخرجوا مرة مرة يلعبوا ال basket. كاينين شي وحدين دايرين piscine على برا. المهم حيت هاد الديور هادو ما فيهمش piscine، كاين اللي كيشري داك piscine كيحطو قدام الدار كيعاون فيه ولادو مرة مرة. ومن ديك البلاصة كاين داك الماء تما، ما عرفتش واش تبان لكم مزيان بعد. انا عجبتني هاد الخضوريه اللي كتسالي معايا، هاد الخضوريه اللي كتسالي معايا خاصة في هاد الوقيته ديال العام. المهم اللي كيسول شحال ديال الوقت دوزت هنايا في امريكا، دابا تقريبا عام. جيت في 2025 في الشهر 2، مع الشهر 3، ما بقيتش عاقل بزاف، الشهر 3 واقيلا، تقريبا عام. شوفوا معايا هاد البلاصة يعني oh yeah، شوفوا معايا هاد البلاصة هادي تا هي. ماما ما عرفتش واش يبان لكم كاين البط في هاد الماء كيعوم، واش تبان لكم واحد القطيطة صغيرة تما. المهم عجبتني هاد البلاصة ما بعيدش بزاف على البلاصة فين ساكن، كنت تقريبا امر هاد البلاصة هادي فين كاين عندنا الدار انا وهذا. وتقريبا هاد الديورة هادي، هاد البلاصة كلها جديدة تقريبا. فاش جيت انا في العام الاول فاش جيت ما كانوش هاد الديور، كانت كبيرة ولكن ما كانوش زعما هاد الديور كاملين. mais دابا تقريبا عام تقريبا هادشي كامل تزاد، ولات البلاصة كبيرة بزاف وبزاف ديال الناس كيجيو يعيشوا هنا، خاصة اللي عايشين وسط المدينة كيجيو بزاف هنايا. واخا زعما الديورة غاليين شوية، حيت راكم عارفين فهمتي الديورة زايدين شوية على انك زعما تاخذ appartement او بارتما شقة كما كنقولوا، شوية غاليين. كاين هاد البلاصة هادي جديدة، تقريبا الديورة كاملين هنا جداد. كما قلت لكم اللي كيسول على البلاصة فين زعما وفين ساكن سميت هاد البلاصة هادي، خلي لي comment وغادي نجاوب اي واحد. اهم حاجة كما قلت لكم هنايا هو ال calme tranquille، ما تسمع حد ما يسمعك حد. الدراري الصغار اللي كيخرجوا بال week-end يلعبوا قدام الباب، بحال هاد الدار هادي كيديروا لهم هادوك les jeux مور الدار، غير سير الدار باش يلعبوا فيهم. كاين قليل فاش كتسمع الصداع ديالهم هنايا، كتسمعهم بال week-end السبت والحد. صراحة الحياة هنا مختلفة بزاف على ما زعما الحياة اللي كنت عايش فيها بالمغرب، فهمتي. بعد الوقيته ديال العام. الاول، خاصة انا جيت في الوقيته ديال الثلج، كان شوي فاش كتكون الشمس، فاش كيبدا الصيف، باقي ما بدا الصيف مزيان، ولكن البداية ديال الصيف كيكون الجو شوية ماشي زوين بزاف، mais كيكون زعما تقدر تمشى فيه، تقدر تخرج. كما قلت لكم في الفيديو الاول، هنا تقدر تخرج تمشي على رجليك كما شفتوا معايا، ما كاينش شي store هنا، المحلات ولا الحوانات، كاين على الديور. بغيتي تمشي لل store ولا السوبر ماركت ولا تمشي تاخد شي حاجة من الحاجات اليومية ديالك تشريها ولا شي حاجة، خصك ضروري طوموبيل. لا ما كانش ما تقدرش تمشي، تقدر تخرج تمشي شوية، ولكن لو كنتي زعما شي حاجة ثقيلة تقدر بزاف ديال الحوايج تكون صعيبة عليك، خاصة انا ما كاينش زعما اللي كيمشي، ما كاينش شي واحد كيمشي يتقدى عليك السيارة ديالك. وهنا كما قلت لكم السيارة ماشي شي حاجة، أي واحد عنده.